قالت لابوها يا ابوي خطبوني ثلاث رجال وزيادة. الأول غني وغنى فوق الغنى وزيادة، والثاني جميل وجماله فوق الحسن وزيادة، أما الثالث فقير وفقرة فوق الفقر وزيادة. قال لها يا بنيتي لو تزوجت الغني يزيدك غنى بالمال وزيادة، ولو تزوجت الجميل يزيدك حسن وزيادة، بس خلي بالك من الفقير يزيدك فخر وزيادة. قالت لي يا أبوي يا أبوي يا أبوي أنت ما تعرف الرجال وزيادة، لو تزوجت الغني يتزوج علي ثلاث نسوان وزيادة، أربع نسوان، ولو تزوجت الجميل يعشقن عشر نسوان وزيادة، أما الفقير عيش ويا طول العمر وزيادة.